مم. وانا من البلد، وانا من البلد، بلد ابويا وجد جدي، وانا من البلد. ماذا أقول بعد كل ما قيل؟ الواحد مش مصدق نفسه والله. وركين بحالهم طبخة واحدة. طبعا ده من الشهر للشهر. واديكوا شايفين ما شاء الله، يعني اللهم لا حسد، اللهم بارك. جايباهم حجمهم كبير، وده ما بيحصلش على فكرة مع الأسعار اللي احنا فيها، بس الحمد لله. هنشوف البهارات معانا. بصي اللي عندك اعمليه. أنا فننت لأن كان هو ده اللي عندي، وجايباهم من قبل الغلا والله. عصير ليمونة، ريحان وزعتر، توم، زيت، ملح وفلفل طبعا. وما تكتريش في الفلفل، اديكوا شايفين هم يا دوب ما يحصلوش ربع معلقه، وربع معلقه شاي، مش ربع معلقه شوربه. بنقلب كل ده مع بعضه ومره واحده كده، ونروح واخدين الوركين ونهتم بيهم. الله يخليكوا لازم يطلعوا حلوين لان مش هتتكرر تاني. بنحط تحت الجلد وفي الوش وفي الظهر وفي القفا وفي الجناب. المهم بنزقطط الوركين دول ونعمل لهم مساج وحمام مغربي اخر حلاوه. مش هنسيبهم محرومين من حاجه. مش هنبقى احنا والوركين، حد مننا لازم ينبسط. صحيح هما في الاخر يخشوا الفرن واحنا هنخش النار، مش فارقه. المهم هندهنهم شمال ويمين ونظبطهم، وبعد كده نروح حاطين عليهم من فوق التركية الحلوة بقى اللي هي بتدي طعم الشوي. ودي هنشوفها مع بعض دلوقتي، مستعجلوش، هو الفيديو مش طويل. انا كده كده ما بطيقش الفيديوهات الطويلة، فمش حاجة ارازيكم في فيديو طويل. دهناهم وتمام. بصوا بقى من على الوش هحط ايه. هحط باربيكيو صوص، وده بقى السر يا جماعة. ليه؟ لان هو ده اللي بيدي ريحة الشوي وطعمه. هتلاقوني كده بروح حطاه بكمية وفيرة، واروح دهناه. ادهن كل حتة من على الوش بس، مش لازم حتة تاني. وغطي بالفويل ونحط في الفرن. نحطه بقى في الفرن يعني من ساعة الا تلت، يعني من نص ساعة لساعة الا تلت تقريبا. ما نكترش، بيبقى ويل دان وطعمه حلو جدا. وبنلاقي المنظر اللي احنا شفناه في الاخر. بالهنا والشفا. ويا ريت الخلطة تكون عجباكم، وما تنسوش الزعتر والريحان مع الثوم. الاتنين يا جماعة هيدوا طعم حلو جدا. وبصوا الشكل وبصوا السوا. وبألف هنا وشفا. ومحدش يقول لي هاتي حتة. كل سنة وانتم طيبين. باي باي.